هذا البرنامج برعاية عطور غناتي بحلتها الجديدة. طيور الصباح. حياة، هلا بك أكثر. صباح الخير، ايش سكت لك؟ الحمد لله. صباح الخير، أوجه الخير، صباح الهنا اللي أمري أنا. يا حلوك، يا رب يخليك، يبارك بعمرك يا رب. مرة اشتقت لك ترى لما قالوا لي حياة، مرة فرحت مرة. بس حبيبتي تقصرين الراديو، تسكرين ماما. ها؟ تسكرين الراديو حبيبتي. أنا ما مو أنا بالبيت. طيب أجل تكلميني أنت من سبيكر؟ إيه لا حبيبتي، شيلي سبيكر ماما. طيب. يا سلام، كيف حالك يا ماما؟ الحمد لله. خلصتي مدرسة ها؟ لا إجازة. إيه خلصتي مدرسة؟ ها؟ خلصتي مدرسة؟ إيه. أيوة حلو. الحين رحتي لأي صف؟ الحين بعد العيد بدرس صف ثاني. بعد العيد بتدرسين صف ثاني إن شاء الله. يا سلام على بنتي الحلوة، كبرت من أولى صارت صف ثاني. يا سلام، بيكبر المريول وتكبر الشنطة صح؟ إيه. عشان إحنا كبرنا سنة. يا سلام على بنتي الحلوة. مرة أنا أحب معلمتي أكثر من شيء. تحبين معلمتك أكثر إيش؟ أحب معلمتي بس أحبها، ما أحب غيرها. يا حلوك، إيش اسمها معلمتك؟ أبلة شعاع. قولي لها أبلة شعاع صباح الخير. أيوة قولي لها طيب عشان تسمعك. إيه بس الحين أبلة شعاع إحنا مرة سوينا لها أنشودة. إيه؟ كنت مشغولة مرة. إيه؟ عشان الأنشودة تبعي. أوكي. الكليب وبابا أرسل لك إياها وأنت ما ردت كل مسألة قبل نفس صدقي بالله. بابا أرسل لي إياها كليب وأنا ما شفتها. إيه؟ ما علقت عليه، أرسلها على تويتر يا ماما. إيه؟ أنا آسفة، أنا مرة آسفة، أنا غلطانة، معاكي حق. خلي بابا يرسل لي إياها الله يعافيه اليوم. بغيتي الحين كمان وأنا أسوي لها برضو على الهاشتاج حق 6 الصبح. أخلي كمان كل الناس يشوفونها في الهاشتاج. إيه؟ أكيد يعني كم حياة عندي؟ هي حياة واحدة صح؟ إيه عشان وفي حنان وفي حنان وفي حميد. إيه؟ وفي أحمد. هذول كلهم مين؟ إخوانك؟ لا. اللي شاركوا معاكي في الكليب؟ لا. هذا أبويا بالحرف الحاء. إيه؟ وصاحبه أحمد. إيه؟ حياة أنا. إيه؟ حنان عمتي. إيه؟ وهي معلمتي. أوكي كلهم فيهم حاء يعني صح؟ إيه؟ أوكي حلو حرف الحاء. أجل في أشياء جميلة كمان بحرف الحاء. حصان. إيش كمان؟ حب صح؟ زي ما أنا أحبك الحين صح؟ ها؟ زي ما أنا أحبك. إيه؟ الحب بحرف الحاء. في كمان حماس صح؟ وحمامة. يا سلام على الصباح. وفي كمان حوت. لا الحوت يخوف صح؟ ما ينفع صح؟ ينفع نحط حوت. طيب وفي كمان خلصت صح؟ أنا ما أتذكر شيء. نحلة كمان فيها حرف الحاء. أحسنتي، فيها عسل صح. يا سلام على الأشياء الجميلة. مثلك أنت عسل. يا ربي فيها عالم. شوف
حبيبتي أنت، والله أنت العسل يا ماما، أنت الشيء الجميل الحلو اللي أول ما قالوا لي، قلت لك أول ما قالوا لي حياة، قلت إيه حياة يلا أعطوني إياها، عشان أنا مرة اشتقت لك يا ماما، وحشتيني من زمان ما كلمتيني. عندك سناب؟ أنا كل الأطفال أقول لهم إذا عندكم سناب كلموني على سنابي عشان أضيفكم عندي ونقعد نحكي، صح؟ إيه بس شفت الكليب ولا لا؟ ما والله ما شفته. الحين خلي بابا يرسله مرة ثانية، إيش رأيك؟ يرسله مرة ثانية وأشوفه حبيبتي وأعلق عليه ولا يهمك، وكمان في نفس الوقت برضو أحكي أنا وياكي على سناب وأقولك أني أنا شفته. إيش رأيك؟ أسرع على الفيسبوك حقي. إيه خلاص تعرفين سناب حقي صح؟ إيه قبل النوم حبيبي مع الشعر. يلا أسمعك ماما. طيب عندي عنوان بشعر معلمتي الغالية. معلمتي الغالية هي شمعة تحترق وتذوب السنين جروب الآخرين، هي زهرة تذبل لتفوح برائحة الياسمين، هي العطاء الذي يفيض بلا حدود، هي رمز يجسد الكفاح والخلود. نعم إنها معلمتي الغالية، فيا من علمتني أبجدية الحروف، ويا من علمتني الصمود مهما تبدلت الظروف. أحبك حبا لو مر على أرض قاحلة، وتفجرت ينابيع المحبة لتشهد على حبي لك. أتعلمين لماذا؟ لأنك علمتني مع بزوغ كل فجر جديد تتجدد نسمات الأمل، لأنك علمتني أنني خلقت للنجاح وليس للفشل. كيف لا أحبك وأنا كوكب صغير في فضائك؟ كيف لا وأنا نجمة ساطعة في سماك؟ فإليك يا من أنردت دروب حياتي، إليك عهدي بأن أذكرك من كل نبض مع كل نبض من نبضات قلبي، إليك عهدي بأن أذكرك ما دام الدم يسري في شراييني، ابنتك حياة الراسب أهديها يا ابن شعاع. يا حلوك جميل، صفق لها ماجد، أنا بصفق لها كمان. يا حلوك جميلة يا ماما، جميلة مرة حلوة، مرة رائعة رائعة. تعرفين ايش معنات رائعة؟ أنت رائعة مامي، مرة حلوة، أنا مرة أحبك. تراني أحبك من مكة 50 مرة. من مكة 50 مرة؟ يا حظي يا أروح وارجع. يا حلوك يا ماما، يا حلوك يا حلوك. شكرا يا حبيبي عشان أنت تحبيني هالقد، يا حظي أنا عشان أنت تحبيني هالقد، ترى عشان مو كل الناس أنت تحبينهم هالقد، صح؟ إيه بس إيه؟ أنا كنت بزورك. إيه؟ بس كنت مشغولة. أنت كنتي بتزوريني بس أنا مشغولة؟ إيه كنت أنا مشغولة بالكليب مرة. أنت كنتي مشغولة. خلاص أهلا وسهلا فيكي، ما دام خلصتي من الكليب أجل خلاص تقدرين تزوريني متى ما تبغين. أنت وينك في حياة؟ ها؟ أنت في الرياض؟ لا بالدمام. الحين في الدمام. أنت أصلا وين ساكنة؟ أنتوا أصلا وين ساكنين؟ ساكنين في الدمام ولا في الرياض؟ أنا طريق اليمين ونايف. إيه يعني في الدمام. إيه مو في الرياض. إيه. طيب يا حبيبتي أنا مرة أحبك، مرة أحبك، ومرة انبسطت وكذا، وسويتي لي شيء مرة جميل في الصباح بصراحة، مرة شيء رائع. أنت صايرة طيور الصباح ووردة الصباح وعصفورة الصباح ونغم الصباح، كل شيء أنت صايرة. وأنت يا عسل أحبك 2000 مرة، من مكة أروح وارجع. يا قلبس يا حظي يا حلوك يا ماما، الله يسعدك حبيبتي. انتظركي بكرة إن شاء الله عشان أنت خلصتي الكليب الحين صرتي فاضية فتكلميني، صح؟ إيه. ونتواصل كمان على سناب. أوكي؟ إيه. يلا حبيبتي مع السلامة. مع السلامة. قلبس. طيور الصباح.
تماظر، صباح الخير. هلو. صباح الخير. صباح الخير. يا صباح الورد، كيف حالك يا حلوة؟ أنا ناف. سمي. أنا اي نعم. انتي ايش؟ صباح الخير. صباح النور. طيبة. انتي طيبة؟ الحمد لله، جعلك تطيبين دائما، عن الشر تغيبين يا ماما. مين عندك يغششك؟ 7 سنين. ها؟ 5:30. وشو اللي 5:30؟ ماما تماظر. نعم. حبيبتي لا تخلين أحد يغششك، اتكلمي معاي لحالك، إيش رأيك؟ تغششني. ما حد يغششكي؟ طيب يلا قولي لي وشو اللي 5:30 حبيبتي؟ عمري 5:30. عمرك 5:30، العمر كله يا ماما إن شاء الله. أنتي بالسيارة؟ إيه. وين رايحة؟ انت قلب. كيف؟ انت قلب. إيش تقول؟ سامعين؟ لا ماما ماني سامعة كويس. انا احبك. وأنا أحبك كمان يا حلوك. أنتي رايحة صف أول إن شاء الله؟ بقول لك السودة. يلا أسمعك. حلو. لغة الفصحى ما أجملها في مدرسة أتعلمها، لغتي هي لغة القرآن، أحرفها نور وبيان، هيا ردد معي مرحى، هذه هي مدرسة الفصحى. أحسنتي، جميلة. صفق هذا كأنك ما ودك. جميلة يا ماما، مرة رائعة حبيبتي، شكرا. مع السلامة. لا دقيقة، أنا أحبك. أنا كمان. لا أنا أحبك كثير مرة. أنت كمان كثير مرة. حلوك. يلا حبيبتي مع السلامة. مع السلامة. طيور الصباح. هذا البرنامج برعاية عطور غناتي بحلتها الجديدة.